شو عم بصير؟ طبروني حبيبتي، ما تخافوا ما تخافوا. من شو خايفين؟ لا لا مش قوية. عيلة ع فرد ميلة. الأحد بعد الأخبار على LBCI وال LDC.